صباح الخير، يا صباح العسل، يا صباح المانجا، يا صباح التفاحة والبال المرتاح. أحلى صباح على عيون المشاهدين بتوع ماما سحورة. بحط لايكات كتير كتير قد الدنيا بحالها لماما سحور. اشتركوا معاه في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من ماما سحور. نزلت بقى جبت فرخة الكيلو ب70 جنيه. الفرخة دي 3 كيلو. وحشت بقى ايه غسلتها ونضفتها حلو. وحشت البتاع اللي تبقى ايه في الوراق ديت عشان هي ما تبقاش تزفر الفرخه بحل. بتبقى اللي عامله زي كده ديت بتزفر الفرخ. معايا مستردة ومعايا كاتشب ومستردة وقرنين فلفل خضر وقرنين فلفل حمر وطماطمايه وليمون. ومعايا نص كيلو لحمه مفروم. ومعايا بتاع تتبيله الفراخ وتتبيله البطاطس بردك دي بتاعت البطاطس. ومعايا واحده بردك لتتبيله الفراخ. ومعايا بصلي وحبيتين البطاطس صغيرين دي انا اعملها للكفت. ومعايا دجاج مرقتين دجاج علبتين. يعني اعمل ايه؟ احط حتتين بس في البتاع وخلاص عشان ايه تبقى حلو. ومجايبه 5 كيلو بتاع 5 اكياس ملح. بس ملح خشن مش ناعم قوي. شارياه من المحل. انا ببقى الصبيان يجيبوا لي ايه او انزل انا اجيب بجيب بالكرتونه على بعض ب 15 جنيه. وتقول لي ايه هنقضي بقى النهارده بقى ايه بالشويه ده وخلاص. وتقول يفضل يبقى ايه للعيد بردك. وهشتري تاني هشتري منزل تانية اجيب تاني. هجيب ملح واجيب كل حاجه البيت. بحط الملح بحط الكيس بحاله في البرطمان واخد منه. بدل ما ابقى احط ايدي في الكيس كده لا بقوم جايب ايه؟ بقوم جايب الخمس اكياس واقوم حطهم في البرطمان واخد منه ايه براحتي. عشان ايه واقلب بقى شويه بشويه كده اللي انا عاوزاه يعني. عملت 3 دي التالت دي الرابع. كنت جايبه 5. الواحد بجنيه. شياه بالواحد بجنيه من المحل. اهو لسه واحد بس. عشان ايه يبقوا ايه يقضوني. ولسه هجيب بردك هجيب تاني. والراجل بيبقى يجيب لنا بالشكارة الملح الخشن. بس ايه دي الخشن اللي عندهم لبن مثلا يحطوا ولا مؤاخذة اللي يحطوا على اللبن يحطوا حاجات من دي. هنا بقى ايه جبت العصر الليموني وجبت الفلفل وصلحت الكبة. خليت محمد راح يصلحها لي بقاله يومين. واحط الفلفل الاخضر والفلفل الاحمر. واحط بقى ايه طماطماي. واحط الليمونه اعصرها عليه. واحط الخل واضربها شويه في الخلاط في البتاع اللي الكب. واقوم حاطه ايه المستردة بردك. واحط الكاتشب بردك ايه يبقى ايه على بعض. واقوم عامله ايه الخلطه بتاع الفراخ عشان احطها في صينيه في الفرن. دي خلطه الفراخ عشان ايه اقلبها ببعضها في البتاع. اضربها في الكب والمسترد. واحط الكاتشب بردك. احط شويه كاتشب بردك عشان ايه تبقى مسكره وجميل. الفلفل الاحمر دي في حراق والاخضر بردك حراق عشان ايه يبقى ايه يخلي الحته طعم كده. يبقى لها ايه بتاع الفراخ تبقى ايه بتاعت ماما سحوره كده ايه يبقى لها جميله كده وتبقى جميله كده. حطيت شويه مستردة صغيرين. واحط كاتشب بردك اهو شويه صغيرين بردك عشان ايه يبقوا ايه يحلوا الحاجه كده. واحط شويه خل بس مش هحط الخل عشان ما يعملش. وهعصر الليمونه في قلب البتاع بردك المفرم. واحط ده كله على بعضه واقوم ماسكهم مقلبهم كلهم في الصينيه بتاع الفراخ على الفراخ الاول. وشويه خل صغيرين بردك يعني نقطه بسيطه كده. وتضربوهم تاني في الخلاط في البتاع الكب. عسل يا ماما سحور عشان ايه تبقى خلي ريحتها حلو. واحطها كل ده اللي انا عملت ده كله احط على الفراخ واقلبهم مظبوط بايدي. وتحط ايه تحطهم كلهم على بعضهم كده وتقلبي تقعدي تقلبي شويه. كنت حطيت في الوقت دي البتاع بتاع الكبه في البتاع الحور عشان اغسل. وارجع تاني بقى اقلبها بايديا برضك. دي مش هتنفع اقلبها امسكها بايديا برضك يعني ايدي كانت نظيفه. واقعد اقلب برضك حبه بحبه كده. واحده امسك الورك لوحده
والصدر لوحده قلبه بردك في بعضهم كده، كل حاجه اقلبها كده عشان هي تبقى جميل، عشان تاخد من التتبيله كلت. اهو عسل يا ماما سحوره، جدع يا ماما سحوره، واعملوا زي ماما سحوره كده، وحط ركات كتير كتير قد الدنيا بحالها لماما سحور. وتعملوا بردك تحط دي البتاعه بتاعت الفراخ، التتبيله بتاعت صينيه البطاطس، طرنشات بتحط، والطماطم والبصل وكل حاجه طرنشات، وتقعدي تقلبوا بردك فيه شويه كتار، لما تعملها بردك تبقى كلها زي بعضها. وتمسك الصينيه تسويه، تحط اللي فيه طماطم، تحط ما فيش فيها طماطم تحط طماطميتين، تحط بطاطس، تحط بصل، تحط حاجات من دي، وتسواها كلها على زي بعضها عشان تبقى جميل، تبقى حاجتك مظبوط. دي صينيه بطاطس، وتعملها بردك اهو عسل. وتجيب الحته اللي ما فيش فيها تحط فيه، الحته اللي ما فيش فيها تقوم حاطه فيه، لما تعملها على بعضها كلها زي بعضها. وتقوم جايبه الفراخ وتقوم مش حطها على البتاع، وتقوم حطها في الفور، ما خدتش 5 دقايق وكنا قاعدين ومخلصين ومقعدين. وتمسك الفراخ بردك، هي فرخه كبيره يعني، هي فرخه صلاه النبي حلو، عملتها عملتها 5 كمام. كل حاجه بنظام كده. وتقوم ماسكه البتاعه كلها اللي هي بتاع التتبيله، اللي فايده من التتبيله، تقوم عاملاها عليها كده، رشاها عليها برضه كده بقى. انا اقوم واخداها واقوم حطاها في الفور على السطوح، وتجيبوا نقطه زيت عشان ما تجيبوا نقطه زيت، شويه زيت صغيرين، وتقوم جايباها دهنه بها الفراخ عشان الفراخ ما تتلهفش منك في الفور. تحط بردك حاجات بسيطه كده برضه، وشويه وتقوم مقلب، وتقوم حطهم بردك تدردري عليهم كده، تقعدي تعملي عليهم كده، زي ما انا بعمل ايدي كده، تمشيها عليها كلهم اهو 10 على 10. ونقوم حاطينها في الفور، نقوم واخدينها ونقوم حاطينها في الفور اهو. خلصنا من الفراخ بقى، خلصنا الفراخ، جبت خضرة المحشي، خضرة المحشي وجبت بطاطسيتين صغيرين، وجبت نص كيلو مفروم لحمه، وجبت بصلين اخرطه واعمله، واقوم راح عاملاها في البتاع اللي هي المفرمه بتاع المفرمه الكبيره دي، هعملها برضه. ودي توم من اللي انا كنت مفرزاه بتاع السنه اللي فاتت، حلو ازاي، حطيت 3 4 فصوص. ودي بتاع بتاع اللحم بتاع الكفت، توابل بتاع الكفت، تحط اللحمه وتقوم وتقعدي تقلبي فيه، تقلبيه. والخضر كانت الخضره كتير، قمت رايحه حايشه شويه مني عشان ما تبقاش خضره قوي. وتحط التوابل بتاع بتاع الكفت، وتقلبه بردك، وتحط كمونك وملحك وكل حاجه، عشان بحيث لما تعملها تقوم تروح تفرميه، تبقى مش عاوزه منك حاجه، مش عاوزه حاجه يعني بعد كده. واجيب شويه كمون واحطها عليها برضه. هنا جبت الكفته وراح اصبعها صوابع حلوه يعني، ولا كبيره قوي ولا صغيره قوي. وجبت نص كيلو بتاع بصمات، وبعملها برضك وبصبعها كده حلوه كده بايدي الجميله العسله دي، تقعدي تصبعي بينها كده وتكمخيه برضك كده بصوابعك عشان ما يفكش منك. هي عملت يجي 20 صبع بس ولا 15 يعني، حبه حلوين، تقدير النص كيلو اللحم. وقمت عاملاه، وقوم راح بعد ما خلص هنا قوم راح قلياه، كنت عامله الصلصه بتاعتها، حتى الصلصه بتاعتها على البوتاجاز جنب الرز. قربت اخلصها اهو، عشان حته صغيره، وتعملي بايدك كده، وتعكها بالبصمات حلو عشان ما تحس ما تعملش منك، ما تفكش منك وانت بتعمليه. 10 على 10 جدع يا ماما سحور. وكم بردك بسيط كده اهو، وخلصنا وقاعدين لسه حته صغيره. وتعملها بردك بايدك الحلوه العسليه دي اهو،
واحدة بواحدة كده، وتعملها كده برضه تكببيه 10 على 10. لا يا ماما سحور. أم بقى تعمل لنا بصينية قد كده، ربنا يشفيها يا رب. أهو خلصت بقى الكمية، هروح بقى إيه أقليه. جبت طاسة على النار ملمومة شوية، يعني صغيرة شوية، وتحط الصبع بصبعه وتخلي النار هادية عليه عشان إيه يستوي من جوه. كل ما تلاقي النار هادية يستوي من جوه، يبقى جميل، يبقى عسل. وتهدي النار خالص عليه. اما يكون الكفته وانت بتعجنيها طريه شويه، تقوم حاطه شويه بصمات عليه وانت بتعجنيها، ايه تخليها ايه تبقى خليها ماسكه شويه، عشان ما تبقاش تبقى طريه وما تعملش معاك حاجه، تفرط يعني معاك. تعملها جامده شويه، تمسكها شويه. وفي 5 دقايق كنا قاعدين ومخلصين. وتقلبي، كل ما تقلبي وتلاقيها تحمر تلاقيها حلوه معاك. انا كنت عملت هي ايه، جت إيه بتاعتين، دورين 2 بس. وكنا ايه مخلصين بقى. وتقلبي برضك، تقعدي تقلبي فيها شويه، تعملي واحده بواحده كده وتقلبي. والاخر تقوم جايبه المقصوصه وتقوم ايه عاملاها كلها مع بعضها، مطلعاها بالمقصوصه، وتصفي الزيت مني على حافيه اللحوم وانت بتعمليه كده. او الطاسه اللي انت بتقلي فيها تعملها كده بالبتاع المقصوص، عشان ما تطلعش زيت وانت بتعمليه. في الوقت اللي كنت عملت التقليه بتاعتي، انا حطاها في صلصه. زماني بعمل كده، بتعملها كده بايدك عسل. وحط 3 4 صوابع وتعملها بردك كده. وتوقفها كده حلوه، شكلها جميل ازاي. عسل يا ماما سحور. وتعملها وتصفاها خالص بالزيت. كان اخر حاجه بقى، كنت مخلصت كل حاجه في دي، خلصت كل حاجه، وعم حطيت الفراخ وحطيت، عملت كل حاجه والله، وطبخت كل حاجه. كان قبل المغرب كنا واكلين. وتعملها بردك كده بواحده بوحدتها كده. وتحط ايه بالراحه، بالصبع بصبعه، والصبع بصبعه، والصباع بصبعه كده. وتحطيه بردك لسه هنا ايه 3 صوابع، وتحطيهم. كنت سبتهم شويه في النار لما ايه لما يستووا. وحطيت تاني ايه مكان اهو. هما دوران 2 بس، كنت حاطه دوران 2، كانت كنا مخلصين. وكنت خلصت في الوقت ده وخلصت. كنا في الحار، الجو حر، باتنا بالجو حر، وباتنا في الحر كمان. وحشت ال3 صوابع دول اهو. وحطيتهم بقى، ما عادش الا شويه ده. حطيت بقى التقليه عليها كلتي جميل. اما اكون بتقليه كده وبصلصه، شويه صلصه صغيرين كده، تبقى حلو. وتسيبها لما ايه، ما تقلبهاش بمعلقه ولا بحاجه، تعملها تهز فيها زي ما اني بعمل فيها كده. هز يا ويز، عشان ايه ما تتهراش منك وانت بتعمل ايه اهو. ما خدتش 5 دقايق وقمت مطفيه عليه اهو. هنا بقى كنت راح اعمل الايه الرز. على ما خلصت البتاع الكفته وكل حاجه. كنت ما كانش معايا الا الرز بقى في الوقت دي. جبت هنا لسان العصفور وقلب، وكل ما تقلبي يحمر معاكي، تحطيه كله على بعض. ما تحطيش الشعريه الواحد، تحطي الشعريه الواحده ولسان العصفور لوحده. وتقلبي، كل ما تقلبي بيغمقي معاكي. تقعدي تقلبي شويه بشويه، تقلبي شويه بشويه. هنعمل شويه رز طباخ احسن من اي طباخ. او نعمل شويه رز بقى عسل يستاهلوا بقوك. ده رز طباخ شعريه على لسان العصفور. تحط لسان العصفور كتير شويه عن الشعريه، وتحط شويه شعريه صغيرين. فناس بتحط عليها مكرونه، وفي ناس ما بتحطش مكرونه. انا بحط شعريه ولسان العصفور بس. وتقعدي تقلبي فيه شويه. لما جبت الطاسه والبتاع حلي سلستين، وبتاع بردك ايه مصفى سلستين، وتصفوا بردك ايه عشان ايه تصفاها معاه. وجبت تاني الزيت، حطيت الزيت يسخن تاني على النار، هو سخن. واحط الشعريه، احط نص الكميه اللي في ايدي دي. وتحط ايديه بياخد ميه كتير، ما تزودي له شويه ميه كتير. وتقلبي بردك، تقعدي تقلبي شويه
وتعودي تقلبي، كل ما تقلبي بيحمر، كل ما تقلبي الشعريه بتحمر معاك. احمرت خالص اهي، اصفرت كده ايه يعني ايه، ما تحمرش قوي عشان ما تبقاش غامق كده. اشتلها بقى واقوم حطها ايه على لسان العصفور. كنت حشت لسان العصفور الوقت دي، وتقوم جايبه الحاجات دي وتقوم ايه حاطه لسان العصفور الاول عشان انت عاملاه الاول، وتقوم حاطه عليه المي، وتحط على المي وانت بتسوي الاكل الرز دي بتاع الطباخ دي، تحط مرقتين دجاج تعملوهم في الميه كده، وانت بتبوشهم في المي وتقلب برضه. ولو عندك شوربه بط، شوربه فراخ، شوربه لحمه، تحط بردك ايه البتاع دي للرز الطباخ دي. انا ما كانش عندي، حطيت مرقه دجاج حلوه بردك، مش بطاله، حلوه يعني. وتزود الميه شويه ليه للرز الطباخ دي، بيعوز ميه كتير. جبت مرقتين دجاج وتعملوهم بردك، تفتفتوهم كده عشان يبقى جمال. وتفتفت التانية بردك، وتحط كمان شويه مي، وتحط الملح بتاعها يسيبيه لما يستوي على النار. هو غلى هو على النار، وتقلب، تعودي تقلب. احط شويه ميه كمان له عشان المي البتاع دي بياخد ميه كتير. كان شرب الميه الوقت اهو، وشوف زاد الوقت ازاي. وتهدي عليه، كل ما تهدي عليه بيبقى حلو. هتحط شويه ميه كمان. هنا بقى ايه، خلصنا بقى الاكل بتاعنا الجميل دي. شوف الفراخ حلوه ازاي، طعمها مسحوره. هنا بقى ايه الاكل ايه جهز اهون، وخلصنا، والكفته جميله وكل حاجه جميله. يا واد يا جميلين يا ماما سحوره. وتحط ايه شويه بطاطس في ايه في كل طبق عشان يتغمس منها على الرز بتاع ماما سحوره، الرز الجميل ده بتاع الطباخ اللي احسن دي. احنا بنطبخ احسن من الطباخين برضه. 10/10. تفكرون ان الطباخين ما بيعرفوش، احنا ما بنعرفش نطبخ زيهم؟ احنا بنطبخ زيهم برضه، احلى اكل بنطبخه. ونحط شويه ايه، شويه بتاع بطاطس، كل ما ناكل نحط شويه بطاطس، يعني كبشه صغيره كده، 3 4 حبايات بس. والرز بتاعنا الجميل اهون، احسن من الطباخين. وهنا بقى الاكل بتاعنا كان كله جوز اهون، البطاطس في الفراخ، الكفته، الرز الطباخ، اي حاجه جميل من ايد ماما سحوره. تاكل الطبق دي ما تشبعش اكل من ايد ماما سحور. اتفضلوا اتغدوا معانا يا حبايب قلبي، وبالف هني كل اللي كل منه. وتصبحوا على خير، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي باي.